اللهم إني أشكو إليك همي وعسر حالي وقلة حيلتي وضعف رزقي، اقضي حاجتي فأنت أعلم بها مني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم يا رزاق اكتب لنا الخير كله عاجله وآجله، يا مبدئ يا معيد يا ودود يا فعال لما تريد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم، خالق الحب والنوى، منزل التوراة والفرقان، أعوذ بك من كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم يا رازق السائلين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا خير الناصرين ويا ولي المؤمنين ويا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد ويا منجز الوعيد ويا من هو كل يوم في أمر جديد، اخرجني من حلقة ضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع ما لا أطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.